عند حصن مطل على الوادي. ومن الطريف قاتل 2000 من رجال الإمام عبد الله شجاعة متميزة أمام 7000 مقاتل من الغزاة. وبعد 3 أيام من المقاومة الباسلة قرر الإمام عبد الله إنهاء مقاومته مع 2000 من رجاله حقنا للدماء وإيقافا للدمار. وسقطت الدرعية. عام كامل من المعارك حول الدرعية خلفت الكثير من المآسي، فأعدم الإمام عبد الله وشردت أسرته وتعرضت الدرعية لدمار عنيف ردمت فيه آبارها وقطع نخيلها. ومع أن الدرعية تحولت إلى أطلال فإنها بقيت تحكي قصة كفاح الأجداد، وظلت الدعوة التي قامت عليها متوقدة في النفوس، فلم تلبث أن ظهرت مرة أخرى على مسافة غير بعيدة في الرياض. ये पूरी हिस्ट्री